بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مطبخنا الشعبي ومن قناة نور دبي. بنقدم لكم اليوم من مطبخنا الشعبي أكلة شعبية واللي هي أكلة الساقو ومكوناتها. عندنا ساقو وعندنا شكر، عندنا هال مطحون، عندنا زعفران، وعندنا سمن أو دهن. الحين عندنا الشكر هني بنحطه على الضوء، نلبقه تحت الضوء. بسم الله. الحين لبقنا الضوء تحت الجدر. الحين احنا هني عندنا الشكر بنحطه في الجدر، بنقلى الشكر، بنحط نصه، بنخلي نصه بنقلاه عشان يستوي حمر. لين ما يستوي احمر الشكر عقب بنصب عليه الماء، واذا طعمناه شويتين بنزيد الشكر بعدين. اذا طعمناه شويتين اول بنقلى الشكر لين ما يحمر. يوم بيصير الشكر احمر بنصب عليه الماء، وبعدين بنطعم شوي شكر. اذا هو زين شكره خلاص بنخليه، اذا شويتهم بنزيد شكر وبنحط عليه الساقو وبنحوثه. الحين بنقلى الشكر لين ما يحمر. يوم بيحمر الشكر عندنا هني بنصب الماء عليه. الحين الشكر بدأ يذوب الشكر. الحين من يذوب الشكر خلاص بيحمر. الحين بنزهد هني الماء عشان من يكون يفور نصبه في عليه الماء. بسم الله. هذا الشكر الحين ذاب. بدأ يحمر الحين الشكر، استوى الحين اصفر. عقب ما يصفر بيرد يحمر. احنا بنخليه يصير شويه احمر، ما بنخليه لين ما يحمر وايد، بنخليه يستوي له احمر ولا بني. الحين الشكر بدأ يذوب ويتلون شوي، يتغير لون الشكر. بدأ يتغير لون الشكر الحين. في ساقو يسوى بالزعفران، بس يسوى ابيض، وفي زعفران، وفيه ساقو نوعين يتسوى. النوع الواحد مثل ما تشوفون الحين نسويه، نقلاه بالشكر، نقلى الشكر لين ما يحمر. والنوع الثاني اللي هو يكون ابيض ونعك بس فيه زعفران. الحين بدأ يتغير لون الشكر، بدأ يتغير لونه، بدأ يتغير شكل الشكر. الحين يستوي حمر. الحين صار ذهبي، عقب شوية بيستوي بني. والثالثة الدرجة الثالثة بيستوي أحمر. الحين بدأ يتغير شكله. الحين صار لونه ذهبي. الحين استوى مثل العسل. خلي شوي يغمق شوية، من يغمق شوية بنصب عليه الماء.
الحين بنبدأ نصب الماي عليه. الحين تغير لونه، استوى لونه أحمر ذهبي. الحين بنصب له بس هذا الماي، وإذا احتاج الماي عقب بنزيده. الحين عاد بنذوق شكره شوية. إذا طعمنا الشكر زين ترى إحنا خلاص ما بنزيد الشكر. إذا طعمنا شوية تهم ترانا يبقى شوية شكر. الحين بنزيد شوية شكر. الحين نحن حاطين ربع، يعني ربع كيلو شكر ونص كيلو ساقو. الحين احنا من الربع خذنا 3/3 من الربع، الثلث خليناه. الحين هني ساقو عندنا الماي فار، عندنا مال الساقو والماي فار. الحين الملاس يفتش عنا عادل الحلاوة ما تفتش إلا في الماي الحار. الحين عاده نحن بنحط الساقو في الماء، نخليه يفور شوي الماء. الحين بيفور على طول، ما يتأخر الساقو وايد، بس هو في الفور ياخذ وقت. الحين نحن عاد شوي بس بخليه يفور. الحين بدأ يفور بس شوي دقايق وبنحط عليه الساقو. الحين نحن الساقو مغسول. هني بدأ عندنا الماء يفور. خليه يفور شوية يطشون، يوم بيغلي بيكون أحلى أحسن، يعني كل ما غلى أحسن. الحين هو فار بس نبى شوي يغلي. خلينا نحط الهال شوية ما دام هو يغلي. الحين احنا بنحط الهال. الحين احنا بنحط الساقو وبنحط لأن يباله وقت ساقو، مثل ما نحط العيش بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. نحط الساقو. هذا الساقو الحين حطيناه. حطينا الحين الساقو في الجدر. خلصينا من حط الساقو في الجدر. الحين بنحوده، إذا احتجنا حق ماي زيادة بعد بنزيده. الحين بنحوده لين ما يفور. عقب ما يفور عادل الساقو. إذا احتاج حق ماي بنصب له زيادة ماي، إذا ما احتاج الماي ما بنصب له ماي. بنصب له بعدين بنضيف له الدهن. بس الحين بنضيف عليه الزعفران. الحين بنضيف له الزعفران.
كل ما الزعفران أكثر هذاك أحسن الأكل الساقو. خاشوقة تقريبا حطينا الزعفران. لا مبين عليه انه يبقى ماي زيادة شوية. كل ما ينقص من الماء بنزيده إذا احتاج للماء، كل ما ينقص ماء بنزيده. الملاس صار حامي وايد ما اقدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحين ياسين نحوثه نجلب هذاك بنصب عليه الدهن عاد عقب شويه. الحين بنصب عليه الدهن. الحين عاد صبينا فيه الدهن، الحين بنحوثه ويا الدهن بنخليه يستوي مثل الحلوى. يوم بيصير مثل الحلوى بعدين يتخلط وياه الدهن، بعدين بنصب لكم اياه. لازم الدهن لازم يشرب الدهن كله. لازم نخلطه كله لين ما يصير الدهن وياه ضربة يشرب الدهن. المشكلة اني بعد انا ما اعرف ايود بالخلقة. الحين عاد عندنا الساقة وهني شرب الدهن كله اللي صبينا فيه من ساعة، شفتوه كله شربه. الحين ما باقي علينا عاد الا نصبه في الصحن ونزين لكم اياه بالزعفران والهال. بنبند الجولة عنه. الحين احنا هني عندنا الصحن مال الساقة. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا صحن الساقة والحين صبينا الحين الساقة وفي الصحن الساقة ويا الشكر المقلاي، وفي ساقة ويتسوى بالزعفران بس. الحين احنا عقب ما خلصينا الغراف الحين زيناه شويه بالدهن عدلناه. الحين عاد بناخذ شويه هال. عندنا هال هني شويه نعيم مطحون. بسم الله. عندنا هال انعم عن هذاك شويه مطحون هني حق التزيين شويه. هني عندنا هال مطحون، هذا حق التزيين. شوية عدلناه بالهال هني. وشوية زعفران بنحط له هني، وشوية زعفران هني، وشوية هني بعد. والحين هذه صحنا مال الساقة
وذهب اللي سويناه بالزعفران، وسوينا لكم اياه بالشكر المقلاي والهال. بنقدم لكم اليوم من مطبخنا الشعبي أكلة البلاليط، واللي هي مقاديرها: عندنا بلاليط، وعندنا بصل، عندنا شكر، عندنا هال، وعندنا زعفران، وعندنا بيض حق تزيين البلاليط، وعندنا دهن. عندنا الحين البلاليط، وعندنا الماء هني صابينه في الجدر احنا. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا البلاليط مجهزين هني. احنا بنلبق تحت الجدر، وبنلبق تحت التاوة مالت البلاليط اللي بنقلى فيها البلاليط. بسم الله. الحين لبقينا تحت جدر الماي، وحطينا التاوة فوق الضوء بنقلى البلاليط. اليوم نسوي لكم بلاليط مقلاي في قاعة البصل. الحين احنا بنحط البلاليط في التاوة، ونجلس نقلاه لين ما يحمر عندنا البلاليط. بعدين بنسبه في الجدر. بسم الله الرحمن الرحيم. نعدل هذه شوي زين عشان نقدر نيود التاوة يوم نحن نقلى. بسم الله. الحين احنا بنقلى البلاليط لين ما يحمر. بنسوي لكم بلاليط مقلاي اليوم، وبنحط تحت بصل ويا الزعفران والهال. الحين احنا عندنا بلاليطنا هذا المقلاي الذهب، عندنا نتريا الماي بس يفور عشان نعقه داخله. الحين هذا البلاليط المقلاي. بنبند الشوله هنا عشان ما يحترق زياده. الحين بكذي احنا خلصنا قلاي البلاليط. هذا يسمى بلاليط مقلاي. ويتسوى بعد البلاليط يسوى ابيض بالزعفران، وتحته البصل بعد بدون قلاي، بعد يسوى تحته بصل، ويسوى بعد تحت البصل وهو مقلاي، وينحط عليه تحت البيض وهو مقلاي، ويتحط عليه البيض وهو ابيض. وحد يسوي بعد قرص بيض ويحطه عليه. احنا اليوم بنسوي لكم طريقة ثانية، تحت بصل، طريقة البيض غير. الحين احنا بنغسل هني شوي هاي عشان نقص عليها البصل. الحين بنحط هاي حق البصل بنقطعها. الحين احنا بناخذ البصل هني وبنقطعه، بنخليه ذاهب، بنسوي صغار عشان نحطه تحت البلاليط. بنقصه كذي صغار صغار وايد. نتريا شوي البلاليط يفور، الماي مال البلاليط يفور.
في ناس يخلونه شوي كبار وفي ناس يخلونه صغار يعني نعيم. حد يسوي نعيم وايد بعد مو ليه، بس وسط أحسن يعني خير الأمور الوسط. الوسط يعني لا بصغار ولا بكبار زين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحين هاي بلاليتنا ترى يفور الماي ماله. خلصنا من تقطيع البصل الحين. الحين هناك الماي عندنا في الجدر فار. الحين خلصنا هني من تقطيع البصل. الحين بنعق عاد البلاليط في الجدر لأنه بدأ يفور اللي عندنا البلاليط الماي ماله. الحين هني عندنا الماي مال البلاليط فار. الحين احنا بنشب البلاليط داخل شبينا الحين البلاليط احنا داخل الماي وهو يفور. الحين بنحركه شويه. هذا البلاليط الحين المغلاي في الجدر كيف. الحين بنتريا عاد الحين شوي يفور الجدر ويا البلاليط، وبنجرب عاد عقب مشخلتنا عشان نشخل فيها. هنا عندنا البلاليط خلص بنشخله. بسم الله الرحمن الرحيم. بننزل شوي الشكر مني عشان ما ينشب عليه الماي. نشخله بهذا المشخل الصغير عشان ما نوقفه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحين بنخفها تلايا هني البلاليط. بسم الله الرحمن الرحيم. الحين بنخلي الماي شوي ينشف عنه وبنصب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحين بنصب الدهن في الجدر عشان نحط فيه البصل شوي. هذا نحن الحين هذا من الماء لأنه بنحط شوية داوة هني الجدر فوق عشان ما يسقط نشب الماء على البلاليط، يدخل البلاليط في الماء. بنحط البصل الحين. لين ما يظل بلاليط نحن بدنا نحط الشكر. ما يظل بصل اقول نحط الشكر على البلاليط. بنخلطه. نخلط الشكر ويا البلاليط.
نكمل قلاي البصل هني. بنكسر شوية على الضوء. الحين عادي بناخذ البلاليط وبنحطها على بنحط البلاليط الحين على البصل وبنسكره. الحين هو ما بيحتاج الدهن وايد عندنا. بنكتله كثة زعفران وكثة هال. بعد بنحط ملاس ثاني. بنحط له شوية بعد هال زعفران عفوا وشوية هال. الحين بناخذ الباقي كله بنحطه. بنخلي ماي الشكر شوية يصل عنه عشان ما يلين البلاليط. ماي الشكر يخليه يلين. الحين عاد خلصنا من البلاليط المقلاي ويا البصل. بعد من فوق بنحط له كتة زعفران وكثة هال. بنغطي البلاليط شوية يسكر وبنغرف لكم اياه ان شاء الله عقب شوية. الحين احنا هني عندنا البلاليط ونشف من الماء سكرناه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحين عاد بنخلطه ويا البصل. هذا البلاليط احنا عندنا هني بالزعفران والهال تحت بصل. الحين عاد بناخذ البصل والبلاليط والدهن كله ضربة بنخلطه. الحين عاد بنغرف لكم اياه في الصحن. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الحين البلاليط المقلاي ويا البصل والزعفران والهال. ونحن هني طابخين قبل بيض مذهبينه حق التزيين حق البلاليط. اليوم اسوي لكم اياه بطريقة ثانية. احنا هني عندنا الحين البيض بنزين به هني بنحط في النص البيضة وبنحط حواليها هني كذي بيض. بنزين به الصينية مثل البلاليط. اليوم بنسوي لكم اياه بطريقة ثانية غير عن الطرق القبلية.
وكذي الحين صحنا مال البلاليط خلص. تاكلون ان شاء الله بالهني والعافيه. والحين هذا صحنا مال البلاليط وخلصناه. تاكلون ان شاء الله بالهني والعافيه، ونلتقي وياكم ان شاء الله في مطبخنا الشعبي وعلى قناه نور دبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.